يا جماعه في ايه بجد؟ بجد والله بجد في ايه؟ هو احنا مش احتفلنا قبل كده؟ احتفلنا قبل كده خلاص وهيصنا وقلنا وجبنا احمد سعد وقلنا اليوم الجميل ده وفرحنا وهيصنا وجبنا حماده تاني وعملوها الرجاله وفرحنا وهيصنا وخلصنا خلاص. ليه بقى بنعمل ريبلاي تاني للحوار؟ ليه يعني؟ وعاملين نسلم كاس وبتاع، وده كاس العالم احنا خدناه اما قبل ما نروح امريكا ولا ايه بالظبط؟ أنا مش فاهم والله ما فاهم بجد. لا وجايبين تامر حسني بيغني وبنكرر تاني الموضوع. يا جماعه ما خلصنا خلاص يا جماعه، احنا خلصنا خلاص، احنا خلصنا، ليه بنكرر تاني الموضوع؟ هي مش شغلانه يعني، خلاص صعدنا كاس عالم وفرحنا وهيصنا خلاص بقى نركز بقى في الكوره بقى، نركز في الكوره بقى، ليه بنعيده تاني؟ مش فاهم. احنا في عيد كل حاجه ومش ضد الفرحه، اقسم بالله والله ما ضد الفرحه، بس اهم حاجه يعني احنا عملناه قبل كده، ليه بنكرره تاني؟ حاجه غريبه. احنا نركز بقى في الكوره، نركز في الكوره اللي النهارده شفناها عامله ازاي. يعني مش عارف. وبرضو انا شفت يعني لو دخلنا في الكوره ونتكلم في الكوره هنلاقي برضو كابتن حسام حسن بيفكرني بيه زمان. اول ربع ساعه كان مع المصري او مع الزمالك، كان اول ربع ساعه ينزل ضاغط طخ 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 طخ، يحاول ايه ياخد جون ولا حاجه، بعد كده بيرجع شكرا انا انتهيت يا باشا، خلصت خلاص مع السلامه، اشوفكم بعدين بقى، اشوفكم طابورو. ومعلش يعني انت بترجع ليه؟ انت مش بتلاعب فرقه هولندا ولا ايطاليا ولا بتاع، انت بتلاعب مين يا باشا؟ انت بتلاعب روسيا. روسيا اصلا بقى لها كام سنه مش بتلعب كوره. روسيا بقى لها روسيا ما صعدتش كاس عالم اصلا. روسيا كورتها تعبانه، كورتها احنا احسن منها بكتير. كسبتنا في روسيا هناك في الدوره بتاعت كاس العالم اللي فاتت، اللي قبل اللي فاتت، بس احنا احسن منها بكتير كوره. معلش يعني احنا المفروض نمسك كوره عليها ونلعب عليها. لا احنا اول ربع ساعه يا باشا شكرا، واحنا بقى هم بقى استلمونا بقى، استلمونا نص ملعب اتاخد مننا، شكرا الموضوع اتاخد، شكرا على كده الموضوع انتهى. هجمات خطيره ومش عارف عرضيات ومش عارف ايه وخطوره اللي بتبليه ده كله ليه يعني بيلعب مين؟ بيلعب هولندا. فانا بالنسبه لي النهارده حتى كمان خرج اسمه ده تريزيجيه وتريزيجيه واسمه ده وامام وزيزو في دقيقه 30. طب ليه يعني؟ ايه الفكره؟ ايه الفكره ان انا ما قعدهمش شوط كامل واغيرهم بعد كده في الشوط الثاني؟ هم ما اضافوش حاجه يعني، ما عملوش حاجه انا عارف، انت عاوز تغير وتجرب والكلام ده كله، بس اديهم حتى انت خلاص، انت مش هيفرق يعني الربع ساعه ديت اللي هتفرق قوي مع اللي نزل، واللي نزل ما بيعملش حاجه في ربع ساعه دي، سيبهم لحد الشوط الاولاني وخرجهم، على الاقل يكونوا خدوا ايه الماتش الشوط كامل. عادي هم متفق معاهم على كده خلاص، مفيش اي مشكله. الشوط الثاني بدا برضه هم ماسكين كوره علينا لحد احنا ما نزلنا اسمه ايه ده الواد هيثم حسن، وهو الوحيد يعتبر بالنسبه لي اللي هو كان بيعمل على التحولات بتاعته كويسه. يعني احنا بنلعب اصلا على التحولات اللي هي كان بيعملها، كان بتعمل معتمد جمال مع الزمالك فاكرين؟ فالتحولات بتاعتنا كانت من جبهه هيثم حسن من الاخر كده، هو اللي كان شغال، مش اكتر من كده، مفيش غيره. وبرده كان عاجبني الواد اسمه ايه مهند لاشين دوت، اقسم بالله لو في اهلي والزمالك كان يطلع مع اكتر من كده بكتير قوي، بس هو الصراحه لاعب محترم جدا. برضو عندك مرموش مش مهاجم صريح يا كابتن حسام. مرموش هو ينزل تحت المهاجمين، سيبه حر في الملعب دوت، ده مركزه بالاخر كده مش اكتر ولا اقل. يعني انا مش عارف يعني لحد الان انا برضو انت مش عارف تمسك المنتخب دوت وتقول عليه ان هو هيعمل حاجه في كاس العالم. ده خط الدفاع مش مطمني، انت عندك النهارده كرات عرضيه وكرات ارضيه كانت ممكن اي كره فيهم تدخل جول بسهوله جدا، ومنتخب مش اللي احنا بنلعبه مش قوي. شوف بقى لو لعبت منتخب قوي هيحصل ايه؟ الله اعلم. فانا بالنسبه لي التجربه عاديه ما فيش اي حاجه يعني الاستفاده زي قبل كده في كاس الامم الافريقيه، هو ياخد من لاعب فرق، ايه الاستفاده يعني؟ انا مش بقلل اقسم بالله من كابتن حسام او المنتخب، بس انا مش شايف تطور. يعني التطور دوت اللي احنا بقى نلعب كوره وهنلعب كوره هناك وكده وفي لعبه تطمني، انا مش عارف تحس ان انت رايح المجهول برضه، عادي زي ما كنت رايح قبل كده قبل لكاس الامم الافريقيه للمجهول، انت برضه رايح لكاس العالم للمجهول. الله اعلم. ما عندكش حاجه ممكن بيها متاكد منها، بس انت متاكد منه احنا هندافع، مش اكتر من كده ولا اقل، ده انا متاكد منه، هندافع وعلى التحولات لا اكتر ولا اقل، ده اللي انا شايفه. مفيش. بس معلش سؤال اخير يا كابتن حسام حسن، هو ايه اللي فرق معلش يعني محمد عبد المجيد من رامي ربيعه؟ اسمه ده محمد اسماعيل من رامي ربيعه، ولا من اسمه ايه، ولا من ياسر، ولا من اللعيبه دي كلها؟ معلش يعني ايه اللي فرق محمد شحاته عن لعيبه عندك في المنتخب، عن زيكو وريكو والناس دي كلها؟ زيكو طبعا هنيه عشان النهارده جاب جون في اول مشاركه له مع المنتخب، مشاركه دوليه، بس ايه اللي فرق عنه محمد شحاته؟ ايه اللي فرق مصطفى محمد انك تلعبه النهارده؟ يعني هيفرق ايه عن اللي انت جايبهم؟
ايه اللي هيفرق ناصر ماهر عن اللعيبه اللي عندك؟ يعني معلش يعني انا مش شايف يا جماعه في فرق، والله العظيم مش شايف في فرق، بس هي اختيارات، وزي ما قلت قبل كده حب وكره. عموما بالتوفيق ان شاء الله المنتخب، وتجربه نتمنى انها تكون فادت كابتن حسام، وان شاء الله التوفيق لمنتخب مصر. السلام عليكم.